السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. كي راكم دايرين غاية؟ إن شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير، بصحة وعافية إن شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم باذن الله ما كانش وصفات. اليوم ان شاء الله راني رايحة نعطيكم les prix تاع les salés، طلبتوهم مني بزاف. normalement نحطهم لكم قبل رمضان، mais لا غالب، سمحوا لي، ما كانش عندي كاع الوقت. قلت نحطهم لكم دروك، اصلا c'est l'occasion تاعهم. راه جاي ان شاء الله النجاحات تاع وليداتنا، ان شاء الله ربي ينجحهم ان شاء الله. راهم جايين الافراح، نعرفوا الصيف صيف تاع افراح، ان شاء الله ربي يدومها علينا. alors قلت نعطيكم دروك الاسعار باش اللي بغات تخدم على روحها ربي يسهل عليها. نبداو على بركة الله. قبل ما نبداو ان شاء الله، هادو الاسعار اللي غادي نعطيهم لكم نتوما قادرين تزيدوا فيهم. باش نقول لكم تنقصوا منهم، ما غاديش تنقصوا منهم، لخاطرش كلشي راه غالي. نعرفوا que ce soit les fromages ولا الفرماج، الاساس تاع المملحات هي عندنا الفرماج والكفته تاع الدجاج ولا الكفتة تاع الغنمي ولا même الدجاج اصلا، من كان des fois نسحقوا شرائح تاع الدجاج. المهم نعرفوا الدجاج راه غالي، alors الاسعار راهي غادي تزيد تطلع شوية. اسعار رانا نعرفوا que ce soit في الحلويات ولا في المملحات، الاسعار راهي طالعه. alors نتوما اي حاجة غادي تزيدوها غادي تدخل في الحساب. هذه هي. غادي نبدا لكم على بركة الله. اول حاجة، كما راكم تشوفوا هنايا، راه عندي قريب 21 نوع، 21 نوع تاع مملحات راهم عندي. انا essayé نعطيكم كاع المملحات اللي نعرفهم، وكاين شي صوالح بريستيج. المهم عندنا ال mini pizza، بديت لكم بال mini pizza. ال mini pizza عندنا ديك ال simple اللي فيها غير طوماطيس وفيها شوية تاع الزيتون وشوية تاع الفرماج، دير 5000 الحبة. sinon الا كانت ب décoration عندنا بال thon ولا بالكفته تاع الدجاج ولا كفته تاع الغنمي، عندكم 6000 ولا 5000، 6000، ان شاء الله نكون صحيحه. المهم راني غادي نكتب لكم في l'écran، غادي تلقوا الاسعار. اللي ما يعرفش بزاف، نعرف بلي ما يعرفوش اسعار اللي راني نقولهم، كي نقول 5000 ما يفهموهاش ولا 5000 ما يفهموهاش. غادي نخلي لكم الاسعار وانتم شوفوهم. عندي mini tacos، عندي mini tacos عندي من 8000، من 8000 حتى 9000، وقادرة تزيد على حساب la décoration. la décoration كل واحد وكيفاش يديكوري، des fois غير داك ال papier تاعه اللي ديرو فيه غالي الا درتو فيه. عندي ميني شاورما تاني من 9000 حتى ل10000. عندنا les mini quiches. les mini quiches هنا عندنا نوعين، عندنا النوع اللي يجي بال thon ولا بالكفت بالدجاج، هذاك يدير 10000. وعندنا اللي يجي بالسلق، هذاك يدير 5000. تسمى les quiches تاع السلق 7000، ماشي 5000، 7000، 7000. اللي يجي بالسلق 7000، واللي يجي بال poulet ولا بال thon يدير 10000. وعندنا pizza carrée، pizza هذيك ال carrée، هذيك اللي تجي غير بالطوماطيس وكلش، هذيك 4000. وعندنا كوكا، كوكا تكون حجم مليح، هذا كيدير الا كان غير بالطوماطيس والفرماج عندنا يدير 4000، والا كان دخلتو فيه ال viande hachée عندكم من 5000 حتى ل 6000، تسمى من 5000 حتى ل 6000. les vol-au-vent، les vol-au-vent تاني هنايا كاين les vol-au-vent نديروهم غير بال crème au fromage وال décoration بالفرماج. crème au fromage كيما نقولوا حنايا، نديرو غير بيشاميل ونديرو لها الفرماج ونديرو décoration بالفرماج، هذيك دير 7000 ولا 7000. وإلا درناها هذيك la crème au fromage، دخلنا فيها ال thon ودرنا la décoration بال thon، هذيك من 9000 حتى ل 10000، سما من 9000 حتى ل 10000. عندنا mini burger. mini burger تاني كاين نوعين، كاين نوع بالدجاج ولا بال poulet. الا كانت ال décoration غير حبه تاع زيتون من الفوق ال décoration عندكم 10000، وإلا درتو tomates cerises عندكم 11000، تسمى 10000 حتى 11000. ولا الا كان بالكفته تاع الغنمي 12، 12، سما 12000، 12000. وإلا كانت décoration تاني cerises tomates عندكم 13000، سما نزيدو هذيك الالف تاع ال tomates cerises. ولا كانت tomates cerises كثر، هذه باينة غادي تزيدوش فيها. نروحو دروك البوراك. البوراك normalement تاع الدجاج عندي بالكفته تاع الدجاج 9000. وبالغنمي 10 000، وقادرة تاني تزيدوا فيها الا كانت الدجاج. نعرفوا دروك الدجاج ها راه طلع ها راه هود. الا كان الدجاج طالع غادي تاني من 9000 غادي قادر يولي 10 000، تسمى 10,000، والغنمي كذلك. Les croquettes au poulet ولا les croquettes بالدجاج، مانيش على les croquettes اللي تندار بالبطاطا ولا اللي تندار بالروز، راني غير les croquettes اللي يجيو غير بالدجاج. عندنا غير ال simple، كي قلت لكم ال simple c'est que تجي هذيك la boule تاع الكفته، الكفتة تاع الدجاج واه، وفيها هذيك la décoration هذيك الورده بال fromage، وال décoration من الفوق تاني بالزيتون، وزيدوا لها هذاك العود تاني la décoration تاعه، هذيك دير 9000. وإلا زدتو لها décoration، سما la base تاعها من تحت درتو salé، sablé salé، هذه غادي تولي 10 000. وإلا درتوها tartelette، درتو tartelette ودرتو crème au fromage فيها، وزدتو هذيك la boule تاع ولا هذيك la croquette تاع ال poulet، غادي تولي لكم 12 000. وإلا درتوها verrine، تسمى هذيك ال verrine وغادي ديروا فيه داخل فيها، غادي ديروا sauce fromage وغادي تحطوا هذيك الكروكيت، غادي تولي لكم 14 000، وقادرة حتى ل 15 000 على حساب ال verrine. Les verrines نعرفوهم غاليين، و même هادوك les pics تاعها، تسمى la décoration كاع غادي تدخل. دروك غادي نروحو mini panini، mini panini ولا نقولوا mini sandwich. تسمى عندكم من 8000 حتى 9000، اللي هذاك اللي يجي فيه الدجاج ويجي فيه الفريت ويجي فيه طوماطيس ويجي فيه السلطة ويجي فيه ال fromage. Bien sûr غادي تدخلوا، قولوا لي عليها، mayonnaise et tout، راكم تعرفوا. تسمى عندكم ميني في بانيني ولا mini sandwich، عندكم من 8000 حتى 9000، تسمى من 8000 حتى 9000. و les barquettes thon fromage عندكم من 7000 حتى ل 10 000. دوك نشرح لكم تاع 7000، هذوك les barquettes اللي يجو فيهم sauce fromage ولا بيشاميل ولا décoration béchamel، بهذيك البيشاميل نديرو فيها شوية تاع ال thon، ومن الفوقه نديرو la décoration بال fromage râpé وحبه تاع الزيتون، هذوك 7000. وإلا درناها béchamel بال fromage ودرنا فيه في وسطها ال thon، وزدنا la décoration نص درناه thon ونص درناه ال fromage، هذيك 10 000، 10 000، 12 000، ça dépend نتوما السلعة اللي تدخل لكم. Les cornets عندكم من 7000 ل 8000 les cornets، و les manchons كيف كيف، les manchons تاني من 7000 ل 8000 مخدومين ب la pâte feuilletée. و les crêpes salées عندكم 5000، les crêpes salées يجو farcies غير بالفرماج، عندكم هادوك 5000، ولا زدتو لهم ال viande hachée ولا عندكم 7000. البطبوط هنا عندي نوعين تاع البطبوط، عندي بطبوط اللي يجي بارد وبطبوط اللي يجي بال poulet. البطبوط اللي يجي بارد شا يجي فيه؟ يجي فيه شوية تاع ال thon، تجي فيه المايونيز ويجي فيه الفرماج يجي فيه ال maïs، وتبغوا ديروا هكا des petits dés تاع الطوماطيس، ويجي فيه السلاطه، هذاك يدير 8000. وكاين بطبوط اللي يجي بال poulet وديروا فيه الخضرة وكلش راكم تعرفوا، هذاك يدير 10 000. وعندي les mini tartelettes mousse poulet، les mini tartelettes يجي فيهم الموس تاع ال poulet، هادوك يديروا 12 000. هادوك déjà ال mousse تاع ال poulet نعرفوا هذا بالذات، هذا النوع ينخدم عندكم، تخدموا la pâte وتخدموا la mousse تاع ال poulet، هذاك يدير من 10 000 ل 12 000، mais هو normalement 12 000، ça dépend décoration. راني نقول لكم لا درتو الزيتون ولا درتو tomates cerises. عندي العرايش salés، العرايش salés دوك اللي العرايش اللي يجيو مالحين، هادوك 9000. وميني بسطيله دير 20 000. وعندي roulé pain de mie، roulé pain de mie، ولا تبغوا ديروا جينواز هذيك اللي تجي مالحة دير 12 000. و la pâte feuilletée، la pâte feuilletée عندكم من 30 000 حتى ل 35 000 الكيلو. Voilà، هذه هي normalement، هادو هما كاع المملحات اللي عندي. وكاين هادوك les prestige، prestige هادوك ça dépend. هادوك عندكم من 15 000 وطلعوا. كاين بريستي les verrines تاع موس تاع الكروفيت، كاين bon هما هادوك les بريستيج فيهم بزاف. المهم كاين les prestige الباقيين عندكم بال 20 000 وطلعوا، كاين اللي يوصلوا حتى ل 30 000، ça dépend. كاين تاع كروفيت، كاين تاع ال saumon، كاين بزاف. المهم هادوك قليل وين تلقي la demande عليهم، mais généralement هادو هما اللي يتمشوا بزاف. وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساونيش ب les j'aime و les commentaires لدعم القناة فضلا منكم وليس امرا. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى مع فيديو اخر. سلام.